يقول صح عتب جبتها شبيدي غير عتب بالله بغيرتك عود انت هم تحب والله ما ادري تعرفوا الحب شنو اشرح لي وانا اكتب يتعب لا وحقك انت اللي تتعب تتحجج علي ما افتهم شو تريد تزعل تختلف وبسالفه تشلب اي والله الحب تضحيه وانت شو وقت ضحيت من يومك تدور حار ومقسم احتاجك اريدك يمي ما القاك وين التضحيات تصدق تكذب ما ادري والله يعني صح لساني قاطعتك اعذرني قاطعتك اعذرني استمر يا طيب الحب اهتمام ونفرض اهتميت ساعه ومن بعد هالوضع ما يعجب لما تروى مني الذبن ذب وتروح عمالي بشر مو طاسه مال تحب سلامتكم صح لساني سلامتكم الله يعوضك خير الله يبارك فيك اي شيء يريح قلبك الله يبارك فيك يا غالي وان شاء الله يا رب تاخذ الشخص الصح جميلي تسلمي لي يا طيب تتزوج وتستقر تعيش حياتك الله يبارك فيك يا غالي ممنون منكم بس انطيك هديه هذه هديه مقدمه من شركه رحلات النبع للسفر والسياحه شكرا تروح الاربيل تغير جو بل كنت تحفظ لنا قصائد جديده ونشوفك ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله الله يبارك فيك توفيق ان شاء الله وقناتكم مع السلامه الف هلا